السلام عليكم مشاهدينا. حبيت أقول لكم على معلومة عن الطيور. شوفون هاي الطيرة بابت، إذا تريدون طيوركم تبيض بأسرع وقت أهم شي المكان للها والعلف، نوعية العلف. أكو ناس تعطيها علف بياض ومدري خلطات مدري شنو. أحسن نوعية علف هي الحنطة، أنا أنصح بالحنطة، ما أنصح بغير الحنطة. يعطونها لطيورهم. والمكان الزين، ومن الطيرة لما تبيض بيضة واحدة يشيلونها، ولما تبيض البيضة الثانية يرجعونها لله حتى يفقسون بنفس النهار، ويقدرن يربن بناتن اثنيناتن. والعلف كل ناس ينطون علف بياض مدري شنو. الخلطة والحنطة هي بس الوحيدة هاي أنا شفتها، هن عندهم بيض يقدر يفرخن مرة من يفقسن بيضاتهم عفو يقدر يفرخن مرة الأخرى. عندنا البيضات صار عمرها الفروخ أسبوع ردن بعضن، وهيجي يعني تكون هيجي أسرع لكة، وهذا الوقت يعني حيل زين للتفريخ. أتمنى منكم كل من يشوف الفيديو يحط لايك واشترك بقناتي، أتمنى انها تكبر بيكم، ومع السلامة.